guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. رجعكم من فيديو من جوي. الفيديو مالتي حيكون عن Fortnite، so please ما تنسوا like، subscribe و share لحتى كل ما ينزل فيديو جديد تتابعونا عليه. فانا بدي اعمل تحدي بين حالي، بدي العب solo squad. so عندي ثلاث chance ات، so لازم اربح، يعني لازم اجيب شي 8 kill، 7 kill، واذا قدرت اجيب win قدرت. ف let's go. okay يلا، لا فت arena، يلا ما عليه، بيلعب دور arena. رح العب اول شي دور arena، شوف بس تحمي اول دور. okay so please ارتو سرقوا لي account ي ب Fortnite تبع season 4، فعم بلعب على account الصغير وماني كتير قوي فيه، بس رح بلش. يلا ما عندي غير ال skin ين تبع ال gift. مية مية. بكره خلينا نبلش. رح انزل دورتي. okay رح تشوف اذا لعبة منيحة على ال PC ولا بعد نبلش. اوه يلا لازم اجيب الدنيا كل اذا الله راد. عملت لها شوي zoom. okay وين ننزل؟ جرب ننزل هون. يا ليك ال pump ولا بنزل بخلو. لا يا طلع. nice. Sit down, boy. Now me next. والله مين next؟ اوه يطلع. ايه pickaxe لعيونكم guys. okay في حدا. والله وينكم باي؟ هاي في حدا هون. اصبروا شباب. بطل ما مات. بلا pickaxe بلا بطيخ. Guys بدون جديد كنت نزل له pickaxe. هي zone. نروح على zone، قصدي على ال circle. مصورك منيح. خليني اشجع مع مات لانه معي الشيء fight. كنت نزل له pickaxe ذاك ال bot. في حدا هون يمكن؟ ما في حدا. وينكم يا ناس؟ بطل في حدا؟ Okay بس بدي اربح الماتش خلص. اكيد هون في ناس. يلا بدي اقتل بقى. HP HP. في حدا، حلو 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 حلو. اضرب. Fuck. جلد. لا. بفكر اخذ SMG AR. خليني اروح الاقي لك نور. خليني اجلده، خليني اجلده، اجلده، اجلد امه. طلع ده حياته شبيبه. وراك. جلد. Guys باقي 7، يعني فيني اربح 6 قصدي. So معقول اربح. سكوت. Okay guys. بتجيب ال win خلص. اخ. في ناس روشة بس انا هون. بدي شي بكشف تعب بحياتي. ستيفان. راحت ال WiFi guys، so يح هسه الى اللعبة. So please ما تنسوا like، subscribe و share و peace.